جو سي با واش لاحظتوها ولا ما لاحظتوهاش، ولكن راني زعما سوا ديزون قطعت لا فرانج. كان شعري كله طوله وحده مي دابا قطعت لا فرانج. جو سي با واش ندمت ولا ما ندمتش، مي مازال ما مولفاش راسي بحال هكا. مي سي با غراف، الشعر كي طوال وغادي يخلف و سي با غراف. Hello, j'espère que tout le monde va bien. Alors on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Ça sera une vidéo اللي غتكون FAQ, question-réponse. كنت حطيت لكم un post في Instagram قلت لكم فيه est-ce que la vidéo FAQ vous intéresse، قلتوا لي oui. وابري حطيت لكم un autre post اللي خليت لكم فيه تسولوا لي الاسئله اللي بغيتو تعرفوا عليا بيرسونيل. دوكو pour les personnes اللي ما عندهمش انستغرام ديالي ولا ما كيعرفوش، غادي نخليه لكم en barre d'infos اولا نخليه لكم هنا. abonnez-vous الا بغيتو. je suis plus ou moins active تما. مهم مره كنهضر معكم، كنسولكم، كنحط دي ستوري سورتو شنو كندير شاك جور وداكشي الا كنت خارجه مع صحابي ولا شي حاجه. Et c'est tout, donc si ça vous intéresse abonnez-vous. وصافي. وعلاش غبرت encore une fois parce que وقعوا شي ظروف عاوتاني dernièrement ما عرفتش واش نقولوا ولا ما نقولوش. المهم en gros ma mère طلعت بوزيتيف، خالتي اوسي، خالتي وحده اخرى اوسي في لو ان سي جي كانوا دي كا بزاف، دوكو حبسونا من القرايه. المهم دابا كورونا كدور غير بجنابي. البلاصه اللي ساكنه فيها حتى هي فيها دي بيرسون اللي طلعوا بوزيتيف. دوكو ديرنييرمون جيتي با في لو مود ديال انني نصور، اي جو بونس كو قلتها في لا فيديو اللي فاتت وغتوليو تسمعوها في لي فيديو الا مشيت تغبرت ولا شي حاجه. سي كو انا ما كنبغيش انني نصور جوست بوغ انني نصور وانا ماشي في مود مزيان ولا انا ماشي هي هذيك. دوكو جو ليس طومبي حتى نولي مزيانه وكنعاود نرجع. جو سي كو بوغ ان ديبي خاص بنادم يكون اكتيف في يوتيوب، خاصو يبقى يحط لي فيديو، خاصو يدير شحال من حاجه. مي انا سي با مون كا، كنمشي على حسب المود ديالي كيفاش داير. كنت مزيانه كنصور، ما كنتش مزيانه ما كنصورش. هي هادي دونك فوالا. هضرت بزاف فهاد الانترو هادي، مي اون غرو جو فولي جوست اكسبليكي شنو كان واقع في هاد لا بيريود. اي سي تو. دونك جو فو ليس افيك لا سويت دو لا فيديو. اول سوجي لو باركور ديال لي زيتود ديالي. تاني حاجه هي بوركو يوتيوب، علاش قررتي انك ديري يوتيوب وداكشي. ثالث حاجه كيفاش كتقدري تكوني زعما ديما سوريانت في ستوري، كنشوفوك ديما اونطوري دو صحابك وهذا وهذا. المهم هذا سوجي بوحدو. وعاد لو سوجي كبير كاع هي لو سوجي اسكو تي اون كوبل اولا تي سيليباتير و تو بونس كوا دي ريلاسيون ا سيت اج بلا بلا بلا. دونك كنهضروا على لي سوجي بربعه بهم. نبداو. اول سوجي لو باركور ديال لي زيتود ديالي. الوغ انا كيف ما قلتها لكم شحال هادي قريت في الليسي ديال رياض المعرفه، وصلت لترون كومان، كان خاصنا نقرروا شنو غادي نديرو. درت ايكو. علاش درت ايكو؟ ماشي حيت كنت باغا ليكونومي، مي حيت كيف نقولها لكم، دابا انا على باز كنت انا وواحد البنت صحابات بزاف، اي كنا باسلين بزاف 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 بزاف، وما كانش انا بيرسونيلمون ما كانش عندي مع المات بزاف. دوكو كنت باغا ندير سميتو، كنت باغا ندير سيونس مات، مي غير جبهه باغا ندير سيونس مات غير باش نسمى انني جو سوي انتيلو تاع انا دايره سيونس مات. واحد النهار غندخلو عند واحد البروف كيسولنا قربت لا بيريود ديال لي زورينطاسيون، كيقول لينا شكون اللي باغي يدير سيونس مات، حيت هو كان ان بروف ديال لي مات وانا وصاحبتي جالسين اللور حنا كنهزو يدينا. كيعاود يسول شكون باغي يدير سيونس مات، زعما ديك لعبه ديال راه يمكن حنا ما سمعناش مزيان شنو كيسول. كنعاودو يهزو يدينا بقى كيشوف فينا، ملي شافنا فريمون ما حشمناش باسكو اون ايتي. المهم انا بيرسونيلمون ما بقيتش عاقله هاجر كيفاش كانت، ولكن انا جيتي بلوز او موان نول في لي مات، ماشي نول ولكن لي مات عندي انا وياهم مشكل. دوكو في الاخر ملي شافنا فريمون ما حشمناش وهبطنا يدينا قال لنا واش باغي نديرو سيونس مات، قلنا ليه وي، هو يقول لنا وما حشمتوش زعما بوجهكم بحال هكا حمر باغي ديروا سيونس مات وانتوما هكا. المهم فريمون كنحطم لينا المعنويات ديالنا. دوكو قلنا فيكو البروف ديال لي مات كيقول لينا حنا ما نستاهلوش نمشيو تما، وانا انتيغيغمون كنت عارفه انني ما خصنيش نكون سيونس مات. درت ايكو، قلت سي فيليير لا بلو فاسيل شي شويه بلوز او موان. داكشي اللي كنت باغا ندير، زعما جي انفي كو ان جور زعما يكون عندي ان بروجي بروفيسيونيل ديالي
بروبر ا موا. قلت هذه هي الطريق اللي غادي توصلني لداك الشيء. ما مير كانت نصحاتني بالايكونومي. دوكو احنا عارفين بلي ملي كنكونوا في ترون كومان ولا باقيين في الليسي اون لو سي با شنو باغيين اكزاكتومون. كلشي كيكون باغي يكون طبيب ولا اركيتكت ولا شي حاجه، ولكن في الاخر حتى واحد ما كيطلع طبيب، حتى واحد ما كيطلع اركيتكت، حتى واحد ما كيطلع حتى شي حاجه. المهم من غير الاقليه. دوكو ملي ماما قالت لي ديري ايكونومي درت ايكونومي. زعما سيتي با ان شوا اللي كان بازي على شي حوايج. Depuis toujours j'étais une personne indécise et je le suis toujours حتى لدابا un peu moins mais ça va. زعما باقي فيا داكشي. je suis indécise. je sais pas شنو اللي كيعجبني بزاف وشنو اللي كيعجبني شويه. بحال العشاقه من لا تقدر تعجبني شي حاجه بزاف ابري واحد الوقيته صافي ما تبقاش تعجبني كاع فريمون كاع. دوكو انا درت ايكونومي غير هكاك. ابري خديت باك ايكونومي بيان سور، خديت لو مونسيون تري بيان الحمد لله. المهم كنت مشاغبه مي كنقرا ملي كيخصني نقرا. ابري درت لو ان سي جي ديال طنجة. علاش؟ باسكو حنا لي زيكونوميست زعما اون افي با بوكو دو شوا زعما. اي اون بلوس دو سا جو فولي با بارتير ا ليترانجي. جيتي ديسيدي كنت كنقول جافي ابين 17 انا ملي شديت الباك. اي دوكو كنت كنقول مع راسي جو سوي كونتر انني نمشي ا ليترانجي دابا حتى دوز واحد لا بيريود تنشد الماستر ديالي اولا لا ليسونس ديالي، وديك الساعه يمكن ليا نمشي. دوكو قررت انني نبقى في المغرب. دوزت الكونكور ديال لو ان سي جي اي دوزت الكونكور ديال ليزيت. سي اون ايكول ديال لوتيلري في طنجه. تقبلت في ليزيت، تقبلت في لو ان سي جي. مي بيان سور الا جينا نشوفوا شكون اللي احسن لو ان سي جي اي شكون اللي غادي تخليني انا نحقق داكشي اللي بغيت هي لو ان سي جي en quelque sorte. Moyen. Du coup, انا دابا في لو سي جي ديال طنجة. je suis en 5e année commerce international وصافي سي تو. en ce qui concerne علاش درت يوتيوب، انا انسانه اللي كيفاش نقول لكم دي فوا جو في دي شوز سور ان كو تيت. تقدر شي حاجه ما كنتش كاع دايرها في بالي ونجي نشوفها شي نهار ونبغي نديرها. باغ اكزومبل هاد لا فرانج هادي ما كنتش كنفكر اني نديرها. كنت جالسه طلعت لي فيديو في يوتيوب تفرجت قطعت شعري راسي. هاد لا فرانج قطعتها راسي وكنت زقلتها واحد شويه ومشيت عند الكوفيره قدتها ليا وما عجبتنيش وعاودت قطعتها راسي. دونك فهمتي نقدر نكون جالسه سور ان كو تيت وندير شي حاجه. يوتيوب كنت جالسه مع ليما بيا فهادي راه صافي 4 اي جو فوايي البنات لي يوتيوبرز قدي ولا صغر مني يوتيوب كيحل لهم بزاف د البيبان دي زوبورتونيتي. زعما ما نكذبوش على الله يوتيوب ولا لي ريزو سوسيو اون جينيرال سي دي بلاتفورم لي ديرنييرمون ولاو بنادم كيعتبرهم كخدمه. سي ان جوب، يقدر يكون ان جوب بوغ سيغتان بيرسون. واخا انا جو سو كونتر. انا بالنسبه لي خاص تكون عندك خدمتك وخاص يكون عندك حتى يوتيوب الا كنتي باغي دير يوتيوب. دوكو ديجا سي ان تروك لي il apporte beaucoup de choses aux personnes لي زعما اللي كاينين في هاد لي بلاتفورم. قلت بوركوا با هادي شحال هادي 4 اي كان كيعجبني داك تنوضي تصوري فلوغ ديالك، تخرجي تصوري لا في كوتيديان ديالك. انا كيعجبني داك لو بارطاج. انا بيرسونيلمون جيم بيان داك لو بارطاج ونوري هادي ونوري هادي ونوري هادي. مي كنت ديما حاطه هاد الفكره بعيده في دماغي. علاش؟ باسكو ديما حنا كنفكروا شنو غيقولوا لا فامي، شنو غيقولوا الناس، شنو غيقولوا صحابي، وعندك هادي وعندك لي كومونتير نيجاتيف وعندك هادي وعندك هادي. ديك الساعه كنت باقا صغيره. انا كنقول لكم شي 4 كانت عندي 4 ولا 5 كنت في الديبي البروميير اني ديالي ديال لو سي جي. دونك جافي 17. المهم كانت عندي ديك الفكره وكانوا بزاف ديال الناس كيقولوا لي بوركو با ديري يوتيوب، بوركو با ديري يوتيوب، بوركو با. كنقول لهم عندي هاد الفكره مي مازال ما زعماش، عندي هاد الفكره مي مازال ما زعماش. دوكو بور لا بيرسون اللي سولاتني بوركو يوتيوب ما بقيتش عاقله على السميه، ولكن عاقله بلي راه كنولد. انا شرحت لك سور ان كو تات جاتني الفكره وبقات عندي في دماغي وداز الوقت وطبقتها وصافي. دابا انا عاجبني الحال في يوتيوب لا فيغيتي. زعما جو ريسو بوكو دو ميساج والله لا زوينين كنسطا عليكم. مي جو سي با واش زعما هادشي غير دابا، واش غنطول فيه، واش غادي يجي واحد النهار اللي غادي نحبسو، واش غيجي واحد النهار اللي ما غاديش يبقى يعجبني، واش غيجي واحد النهار اللي ما يبقاش اصلا عندي الوقت باش ندير هادشي. جو سي با مي انا جو في او جور لو جور. دابا بوغ لانستون عجبني، بوغ لانستون سي لو ديبو. سي ديفيسيل لو ديبو. زعما ما تخيلوش ان
كلشي ساهل وكلشي زوين وهذا داكشي اللي باغا نوصل ليه باقي بعيد قدامي، مي بور لانستون انا عاجبني وباقا مكمله فيه وصافي. السؤال اللي جاني من بعد هي على لي زاميتي. on te voit toujours souriante في les stories ديالك، ديما tu es tout le temps entouré de personnes، ديما les mêmes amis عندك، واش ما كيوقعوش مشاكل، واش هادي واش هادي واش. انا ماشي ديما les mêmes amis عندي، زعما لا فيغيتي ما بين البروميير اني لدابا كانوا عندي بزاف ديال لي زامي، اي او فور ا ميزور انا كنفلتري فيهم. كيما ممكن نكون انا تفلتريت بارابور لناس واحد اخرين، مي انا je suis le genre de personne اللي j'aime bien être entourée. انا كنبغي انني ديما نكون entourée de mes potes، سورتو هنا دابا في طنجة. شنو ما tu n'as pas ta famille، صحابك اللي كانوا شحال هادي راهم كل واحد فين مشى، دونك شكون كيبقى لك؟ صحابك. انا كندوز الوقت بزاف مع صحابي، بزاف نقدر منين نفيق وانا مع صحابي حتى نجي الناس ما نتفارقش معاهم، انا هكا. مي صافي با دير كو دوك صحابي ما كيوقعوش بيناتنا مشاكل، ما كنتفاهموا على كل شيء ولا ما كيوقعوش نقاشات. كاينين دي زامي اللي كيوقعوا بيني وبينهم نقاشات، او ماي جاد ديزولي لا سمعتو صداع ما عاد رديت ليه البال باسكو برا كاينين دي طرافو. دونك قلت لكم كوم كوا كاينين دي زامي اللي كيوقعوا بيني وبينهم نقاشات اللي اون اريف ا لي جيري كيكونوا صغار، مني منك مني منك مني منك، انت درتي انت درتي انت درتي انت درتي، اي اون باس اوتر شوز، اي فهمتي كتبقى لا غولاسيون نقيه. تو سي كو هضرتي مع ديك الانسان ناقشتي معاه وكلشي و تو باسي اوتر شوز. مي كاينين الناس اللي تو بو با تكمل معاهم، كاين دي بيرسون اللي ما مزيانينش، كاين دي بيرسون توكسيك، كاين دي بيرسون اللي كيبينوا لك وجه وما عندهم وجه واحد اخر، كاين دي بيرسون اللي يقدروا يكونوا كيهضروا لك مرضها لك الوغ كنت كتعتبرهم صحابك. ممكن بزاف ديال لي تيب دو بيرسون، دوك الناس كتشدهم كتقول لهم بلوك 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 كاملين وصافي، دابا كتخرج من باب واسع. دوكو انا من بروميير اني دابا السانكيام اني راه فلتريت بزاف ديال الناس اللي كنت كنهضر معاهم، بزاف الناس اللي كانوا صحابي، بزاف الناس اللي ما كناش كنتفارقوا. دابا بقاو واحد شنو نقول لكم 6 7 8 بيرسون، المهم بحال هكا. وتا هادشي راه كيجيكم بزاف، مي انا جيتي طول طون انطوري دو بزاف د الناس، ديما كنعرف بزاف د الناس، صحابي بزاف، مي لو سيركل ديال صحابي اللي كنعتبرهم صحابي صغيور، غير هما كانوا صحاب بزاف. فهمتوني شنو بغيت نقول؟ زعما كنعرف بزاف د الناس، عندي صحابي بزاف، نقدر نخرج مع بزاف د الناس، ولكن الصحاب اللي كنعتبرهم انا صحابي صغيورين، فهمتي محدود. دونك فوالا. اي كومون اتر طول طون زعما اوروز وداكشي، انا جو سي با جو سي كوم سا. ديما واخا يكون عندي مشكل ما عمري ما كنبينو لشي حد، كنحاول ديما نكون ضاحكه، ما عمري ما كنحاول نبكي قدام شي حد. جو سي با جي ان بو دو بودور بارابور ا سا، ما كنبكيش، ما كنبينش لي فيبليس ديالي قدام الناس، نقدر نكون او بو دو غولو اي هكاك زعما قدام الناس ما نبين والو. سي كوم سا. اي كنقول مع راسي اون اي انكور جون، عندنا حياه وحده، اون دو بروفيتي، نضحكو نشطو نخرجو. المشاكل راه ما عمرهم ما غيساليو. دوكو الا كنتي غير يوقع لك شي مشكل و تبقى ما حاملش راسك ولا طيح في ديبرسيون ولا شي حاجه، صافي سي ريان، لا في كونتينيو اي اعطي لكل حاجه قيمتها. مي جو دي با كو الا كانت شي حاجه الميريت انك تحزن عليها ولا تو سوا تريست ولا شي حاجه، ما تعطيش وقت لداكشي. لا، الا كنتي فريمون تو فو اتر بيان افيك توا ميم، الا كنتي فريمون تتحس بان مال انتيريور، دون توا لو طون انك تحس بداك لو مال. بكي جلس في داركم ديبريم واحد 3 ايام 4 ايام، سي با غراف، باسكو لو كور ديالك الا بوزون دو سا. مي باش انت تكون انتيريورمون ما مزيانش بحال كيف ما كندير انا، زعما لا فيغيتي دي فوا كنحاول حتى انا هادشي اللي كنقول لكم كنحاول نطبقو حتى انا على راسي. الا كنت انا انتيريورمون ما مزيانش، دي فوا بحال كنكاموفلي هذاك لو ماليز اللي عندي لداخل بانني كنخرج مع صحابي وكنضحك وهذا، الوغ كو انتيريورمون انا ما باغاش ندير داكشي، فهمتي؟ ما باغاش نضحك، ما باغاش نخرج، ما باغاش نديرش. مي كنقول بحال هكا كنحاول ندوز الوقت وهذا. المهم ما عرفتش كيفاش نشرح لكم، مي داكشي عندي في دماغي، جو سي با كيفاش نشرحو لكم. خصني براتيك، خصني نطبق، تجيوني في شي لحظه اللي انا بصح مقلقه. كوا دوطخ. اخر كيسيون اللي سولوني بزاف هي اسكو تي اون كوبل اولا اسكو تي سيليباتير. انا جو سوي ou من غير هاد لا كيسيون سولوني et tu penses quoi des relations زعما amoureuses زعما في هاد لاج ديالنا ولا في هاد الجيل ديالنا ديال دابا.
انا personnellement je suis célibataire et كيفاش نقول لكم actuellement je suis contre ان تكون عندي une relation. انا كنهضر لكم ان truc très personnel دابا et ما عمري ما قلتو et je sais pas واش هاد لابارتي غنحطها ولا لا باسكو عاوتاني راه كاينه ما فامي كتفرج، كاينه شحال من حاجه كتفرج، مي بارون، عمامي، بزاف ديال الناس اللي ما عمري ما جبت معاهم هاد لو سوجي وما عمري ما كنتخيل انني نجبدو معاهم شي نهار. مي سي دي كيسيون اللي تعاودوا كنقول peut-être que ça peut intéresser des gens, peut-être que الرأي ديالي يقدر ينفع شي ناس. دونك قلت لكم comme quoi انا je suis célibataire et actuellement j'ai هاد الشهر غندير 22 ans. دونك le 25 نوفمبر غندير 22 ans ما بقى والو. et شنو نقول لكم، كنقول بلي المرحله اللي فيها انا à 22 ans كاينين بزاف د الناس اللي هذه هي لاج اللي البنت، انا سي سكو جو بونس هذا هو لاج اللي البنت خاصها تعرف عليه على اون بيرسون pour un truc sérieux d'ici je sais pas 2 3 ans 4 ans. المهم يكونوا كيعرفوا بعضياتهم مزيان، يشوفوا واش مسلكه ولا لا، تشوفوا واش مسلكه ولا لا، اي ديك الساعه يدوزوا المرحله ديال الحلال ياك. مي انا بيرسونيلمون اكطوالمون ما كنفكرش في هادشي. علاش؟ باسكو جو في باسي لو كوتي قرايه اي بروفيسيونيل قبل. علاش؟ باسكو كنقول مع راسي جو سي توجور با فين نحط رجلي. انا جو نو كونت با نجلس في المغرب، جو سي با المكاتب، مي انا عندي واحد لو تروك في راسي اللي جيسبر انه يتحقق، مي ما غاديش يكون في المغرب. واش غادي نبقى في داك البلاد اللي انا جو فيز اولا غادي نرجع ابري جو سي با. دوكو شنو كنقول مع راسي؟ كنقول tu peux pas ديري ان تروك سيريو دابا alors que tu sais même pas فين تحط رجليك. et les trucs à distance c'est vraiment تماره وصداع الراس وشحال من حاجه. دوكو كنقول حتى نحط رجلي في شي بلاصه وديك الساعه نترسا كوتي بروفيسيونيل اي كوتي شنو باغا ندير، نبني انا مستقبلي، اي ديك الساعه نشوف شنو كاين. هادشي كيفاش انا جو بونس. ابري جو سي با اسكو جو سي با من هنا عام عامين جو سي با واش هادشي غيتبدل لي في دماغي ولا من هنا جو سي با شنو غيوقع حتى من العشيه. مي انا هكا كيفاش كنفكر، كنقول بوغ لانستون ما كنفكرش كاع في هاد لو كوتي، كنفكر جوست لو فات ديال انني نحقق داكشي اللي باغا نحقق، نكمل قرايتي، نخدم، ندير مستقبلي، نعود والدي على داكشي كامل اللي داروا عليا. وديك الساعه الا جات شي حاجه مرحبا بها، الا ما جاتش ما عندنا ما نديرو. دونك فوالا جيسبر كو لا فيديو تكون عجباتكم. الا كانوا عندكم انكور زعما انكور بلوس دو كيسيون صيفطوهم ليا سوا باغ انستغرام كيف ما خليتو لكم قبيله، اولا نعاود نخليه لكم عاوتاني هنا ولا اون بار دانفو et en commentaire. Bien sûr je réponds à tout le monde. Je pense que المهم لا دخلتوا لي كومونتير غتلقاوني بلي كنجاوب على اي كومونتير كيف ما كان. et voilà j'espère que la vidéo تعجبكم. الا عجبكم لو كونتوني ديال لا شين n'hésitez pas à vous abonner, à partager, à commenter. نتلاقاو ان شاء الله في une nouvelle vidéo. Bisous.